حلوين، ان شاء الله تكونوا بخير وان شاء الله العزيز عليكم كامل يكونوا بخير. مرحبا بكم فيديو جديده معايا سور ما شان يوتيوب صوفيا سكين كواليتي. كالعاده لا فيديو تاع اليوم راح تكون ان بو ديفيرونت على اللي فاتوا. كيما على بالكم راني على ابواب تخرج وراني مع لي بريباراتيف. الوغ غادي نشارك معكم قولوا بخاص كلش. هاد لا فيديو راح تشمل كلش، راح تشمل مشترياتي اليوم تخرجي باذن الله سبحانه وتعالى. راح تشمل مشترياتي من ديكورات لهذاك اليوم، لي بواط اكسيتيرا. وراح تشمل ثاني انواع الحلوى كامل اللي وجدتها لهذاك اليوم ان شاء الله يا رب. الوغ نتمنى انكم تشوفوها حتى لافان لانها جد مفيده ومحفزه وتعطيكم بزاف لي زيدي. الوغ فلنبدا على بركه الله. الوغ يا حلوين، الحاجه الاولانيه اللي بديت لكم بها لي بواط اللي درتهم اليوم تخرجي. فوالا درت حاجه سامبل، خيرتهم بحب بذوقي، يمثلوني يمثلوا الذوق ديالي، ما نكذبش عليكم. ما كنت حابه ندير هذاك تاع طربوش ولا هذوك لي شابويت اللي جايين سو فورم شابو، ما حبيتهمش. حبيت حاجه سامبل تكون راقيه، وهادوما يرفدوا 4 انواع تاع حلوى. فوالا ما حبيبتيش شرات ما موديل كيما هادوما، مشيت لهم هاد القفيفات تاني ديالهم يجوا شابين. يعني درنا لو تام لو بلون بالدوري. فوالا ونكاسي بلو روز بيان سور، ما كاش كيفاش ما يكونش حاضر لو روز. وين شريتهم في جولي فو في القبه. فوالا واش راح نوريكم كامل تشرى في جولي فو. فوالا من الداخل كيفاش جايه. فوالا جايه بلو دوري، يعني فريمون اوريجينال. y a pas mieux que la simplicité. اشريت اوسي هاد الطربوشات ولا لي شافو هكا تاع تخلط. هادوما شريتهم من القرع تاع الماء. فوالا يجو هكا في ان ساشي، يتباعو كومبلي هكا سيغي كيف شريتهم بلو دوري بيان سور. شريت اوسي هاد لي غوبري كيف لو بلون بلو دوري مع هاد لي باي باش ندخلهم في لو بابي. كنت شريت لهم اوسي الحاشيه باش نربطو كامل. قلت لكم راني دايره لو تام لو بلون بلو دوري نكاسيو بيان سور بلو روز. فوالا الحاشيه اللي شريتها باش نربط بها لو بابي وندخل فيه هذوك لي باي. اون تولي كنشارك معكم الطريقه ان شاء الله في لافين تاع لا فيديو تشوفوا كلش. فوالا شريت اوسي هاد البيبي شا مكتوبه فيها congratulations en doré بلوتو. فوالا اي بيان سور اون انجلي، وفيها هاد لي شابو تاع تخرج. فوالا يجو من كوتي. هادي قلت سوا نعلقها في لو طابلو ان شاء الله يوم تخرج، ولا في لا طابل اللي نكونوا قاعدين فيها انا وما كوبين. كي نكونوا دايرين لا ناب في لو بلون نديروها هي فوقها هكاك مقابله اللجنه كي نكونوا نهضروا. فوالا ناقصوا بلوتو. دوك نحلها لكم تشوفوها. فوالا كي حليتها يعني فيها كامل ليلات تاع congratulations، شحال جايه شابه. وفيها هذا باش ندخل فيها باش ندخلهم كامل فيها، ندخل كامل ليلات خفيف. وهاد الطربوشات يجو سور كوتي. فوالا اون تولي كا يوم تخرج نفيلم لكم كلش، نشارك معاكم كامل كيفاش جاو كامل. دعولي برك بالتوفيق يا رب. شريت بيان سور لي بالون. فوالا نبولات غنية عن التعريف. كيف فيهم دوري لو روز جولد مع لو بيج. دوك نوريهم لكم كيفاش لي كولور جايين تاعهم. فوالا لي كولور ديالهم نحيت لكم من كل لون وحده باش تشوفوا. روز جولد لو دوري اي لو بيج هادوك جايين بيرلي من الداخل، وكي نفخوهم لا كولور تاعهم تولي كلير. الوغ يا حلوين اون ديرني راني رايحه نشارك معكم. شريت كوم دي فيتمون دي شوسور ستاك اكسيتيرا اليوم تخرجي. فوالا
الوغ كونسيرنون واش شريت انايا حلوين لهداك لو جور. شريت ان كوستيم في لا روز بيان سور كيما راكم تشوفوا. يعني جو كونساي نتوما باغ اكزومبل لا كولور اللي تكونوا حابينها تكون عندكم يعني في حوايجكم هكا ولا في ان كوستيم ولا بلا ما تشريو. موا بيرسونيلمون ما عنديش كامل ان كوستيم في روز ولا ان بلازر عندي النوار اي لو بلون اي تو. الوغ قلت نشري ان كوستيم كومبلي خير ما نشري لا فيست ونزيد لو بونطالون من ندير لقايتو. هذا كنت شريتو في فيو كوبا. كونسيرنون لي بري دوك نخلي لكم كلش في لابار دانفو. فوالا لو بونطالون ديالو كيفاش جاي صح شنو مكرفس شويه حتى تقرب راسو تنوص ان شاء الله باش نحددو كومبلي. دوك جوست ابري نوري لكم لا تونو اللي جلي كوموندي تاع لا سوتنونس. فوالا لا فيديو تاع العروس تاع لا تونو تاع ما سوتنونس ما شاء الله خدموها لي فريمون كيما كنت حابه وبيان سور اون روز. مي دوكا راني نوريها لكم تاع خفيف ظريف برك باش تكونوا في انتظار الفيديو الخاصه بها. نوري لكم لاباج اللي شريت عليها وين كيفاش تكوموندي ولو بري، خاصة انها انسانة تخدم غراف من قلبها وفينيسيون بزاف الا ما كنت كاع نستنى فيها تخدمها لي هكذا. اي فوالا واش شريتكم دي صندال مع لو ساك حبيت هاد الصغيورين وهاد لو موديل كنت غراف نحوس عليه وما لقيتوش صافي بيان لونطون. هاد الخطره سبحان الله لقيتو في الوقت اللي نحتاجو فيه. شريتهم اون نوار. هي في صح كنت حابه اون بلون مي ما لقيتش كامل مي الحمد لله معليش. النوار تاعي صافي كلاس برك حبيت نبدل من النوار باسكو نلبسو بزاف انا مي معليش لقيت الستيل اللي راني حابه وكامل يعني الحمد لله يا ربي العزيز. اي فوالا لو ساكي حلوين. هاد لي بيير تقد تحبوا ديروهم تحبوا تنحوهم بون يترفد هكذا ويترفد بهاديك اليديد الصغيره ديالو ولا نقدر نلصقلو هذيك لا سانتور اللي تجي طويله يعني فيه تاني حلوين. كونسيرنون لو كادو فوالا واش جيت لها الاستاذه المشرفه تاعنا هي جايه شويه مراكبي ورايتو. الوغ قلت نشري لها هكا روب ماروكان تكون شابه في كولور شابه هاي ليك في لو موطا وصلت لها من اللور خمار فوالا فولار هكا توالم استاذه كبي ورا شويه في اللاز. هذه هي الفال برك هذا ما كان شي بزاف شابه. الوغ يا حلوين بوغ لي غاتو فوالا درت لي الكفته درت صابلي بريستيج فوالا اي غاتو شوكولا اي بقلاوه. دوك نعطيكم لي ديتاي كامل تاع لي بري الانسان اللي خدمت ليتو يا حلوين. دوكا نروحو لي بري. الوغ الكفته بون خدمتها لي مخلطه بالجوز واللوز حسبتها لي 13000 الحبه يعني واش راكم تشوفوا كامل دقناه كلش جا غراف بنين دقنا كامل هذوما في الدار وكلش بنين. الوغ الكفته قلت لكم 13000 الحبه هي نورمالمون تحسبها 15000 قالت لي نخليها لك 13000. صابلي بريستيج 7000 الحبه فوالا كيف جاو يهبلو غاتو شوكولا كيف عندنا البقلاوه 12000 الحبه كيف فيها جوز ولوز كيما الكفته. ما كنتش ناويه ندير بقلاوه انا كنت ناويه ندير كعكعات بالوريقات كنت شريت الوريقات وكامل مي ما كتبش ربي سبحانه صالي هكا باسكو كنت ناويه ندير عند اوتر الكعكعات ابري صالها هكا حاجه ديرها ايتو ما قدرتش تخدم لي الكعكعات الوغ جيتي اوبليجي ندير بقلاوه فوالا. كونسيرنون لا بيرسون اللي خدمت لي غاتو دوك نخلي لكم لاباج تاعها في لابار دانفو خدمت لي كلش كيما راكم تشوفوا على الحبه وكل حاجه كبيره الحق يعني في لابواط ما دخلوليش بالسيف باش دخلوا لي 4 انواع. سينون مشيت نقول لكم تاني حتقولوا لي كورونا كيفاش حيخلوكم تدخلوا وي قالوا لنا سي تونتردي ما ندخلوا معنا حتى واحد وما ندخلوا معنا والو مي حنا كنا هضرنا مع البروف ديالنا وعطاتنا لا بيرميسيون او موان ندو فال لي بروف لا مويندر دي شوز فوالا. ما ندخلوهم بالتخبيه لحقت عليه بروف نسيو كيفاش قلت لها لحبيبتي نومباليوه
وخلاص نديرو الفال. هذه هي لا سوتنونس في الكورونا، ان شاء الله ربي سبحانه يرفع علينا هذا الوباء. فوالا الكفتة كيف جاية من الداخل، يعني ماني بيدي لاكوس طالعة شوية، دوك نوريلكم كل نوع كيفاش جا. فوالا صابلي بريستيج. فوالا لو غاتو الشوكولا بدا بزاف شباب، وقلتلكم انا غدا لي حبات هكا جو يعمرو العين. اي فوالا البقلاوة راني وريتلكم بيان ديتاي. الكاطو بريستيج اللي راهو اون بلون بدلتلو لي نابخون بور غاتو درت لو بلون. اللي دارت لي غاتو كان درتولي فوالا في الموف مي غمهم، الوغ جو بريفير درت لو بلون. شوفو شحال بان بيان كيما هو كيما الكفته. الوغ يا حلوين دوك لحقنا لا بارتي تاع لي بابي، يعني اون بلان بريباراسيون تاع لي بابي مع لي باي اي تو. كنت قلتلكم في الديبي د لا فيديو تاع بلي شريت هاد الحاشيه وشريت هاد لي باي باش نخدم لي بابي. فوالا لازم برك تشوفوا لي بابي من النوعيه المليحه باش يخرجوا لكم كيما راكم حابين. الوغ دوك نوريكم لا ميثود اللي خدمتها بهم، يجو بزاف شابين وراقيين. فوالا et voilà le résultat final تاع لي بابي. بون j'ai utilisé le flash باش يبانوا لكم بيان، درتهم بلا توش ديالي مي مانيش شطوره بزاف هاد لينو مي صافا نسلكها. تقدروا ديروها مام خطبه زواج اكسيتيرا، ماشي شرط سوتمون صبر كيجو بزاف شابين و بريزونطابل. ان شاء الله نكون فتكم حلوين. هكذا نكون وصلنا لافين تاع لا فيديو، نتمنى انها تكون كانت خفيفه ظريفه عليكم وعجبتكم مي سورتو فاتكم. وما تنساوش ديروا لي ابوني وتفعلوا الجرس باش يجيكم جديد، لانهم جايين بزاف فيديوهات هايلين. من بينها هذا يوم تخرجي راح نشارك معكم كامل لي ديتاي باذن الله سبحانه وتعالى. باي.